اهلا بيكي في قناتي. انا امنه الهتمي. النهارده هعمل لكم وصفه طبيعيه، بس قبل ما ابتدي عايزاكي تعملي لي سبسكرايب وتدوسي لايك وتتابعيني على الفيسبوك والانستجرام عشان يوصلك مني كل جديد. النهارده انا هعمل وصفه لنفخ الشفايف. زي ما انتوا عارفين ان شفايفي صغيره قوي، وانا عايزه ازوغ من دكتور التجميل. انا عارفه ان شفايفي محتاجه تتحقن، بس انا موضوع الشفايف ده يعني مهما كان الدكتور ايده خفيفه، دي شفايف يعني بتبقى مؤلمه قوي يعني. فتعالوا نشوف مع بعض بقى هنعمل ايه. اول حاجه، انا جبت لكم معايا زيت. حضرت زيت زيتون زي ما انتم شايفين الزيت اهو، وقرفه بودره، وقرفه عيدان، وقرنفل. في بعض البلدان بيسموه راس مسمار عشان لو معانا حد من الشام او كده. وده فلفل ابيض حب. ليه بقى فلفل ابيض حب؟ علشان انا عايزه انجز من الاخر. الفلفل الابيض الحب ده احمى بكتير قوي من الفلفل الاسود، وانا غرضي من الزيت ده ان انا اعمل حساسيه لشفايفي فتتنفخ. الاول انا هنحضر الزيت مع بعض، وبعد كده هعمل لكم سكراب بالفازلين ده. قبل ما الزيت يهدى نكون حضرنا السكراب. فتعالوا نشوف مع بعض عشان نحل خالص مشكلة الشفايف الصغيرة دي من جذورها. هبتدي اعمل الزيت. الاول بنزل بزيت الزيتون بتاعي كده بالمنظر ده، وبعدين بحط معلقة قرفة، وراس مسمار او القرنفل، الفلفل الابيض الحب كمية بسيطة قوي عشان مبقاش مشطشط قوي يعني. ودي عيدان القرفة، او هي بصراحة اسمها اكاسيا. هي من فصيلة القرفة، بس اسمها اكاسيا، بتتباع على انها قرفة يعني. حط كده عودين كده، وهوطي عليه خالص واسيبه يسخن جامد. هقلب كده تقليبة كده بس. طبعا هو الزيت ده بعد ما بيخلص لو فضل يومين 3 اسبوع اسبوعين، كل ما بيفضل كل ما بيجيب نتيجة اكتر، بس انا مستعجلة يعني عشان كده ضفت الفلفل الحب الابيض. سيبه بقى يسخن كده شوية على نار هادية قوي، ونروح نعمل مع بعض السكراب بتاع الشفايف. دلوقتي هنبدأ في تحضير السكراب بتاع نفخ الشفايف. هاخد معلقة الفازلين بتاعتي انزل بيها هنا كده، وهاخد معلقة قرفة كده بالمنظر ده، ومعلقة سكر بني. لو ما عندكيش سكر بني ما تغلبيش نفسك يعني، ممكن تستعملي سكر عادي. انا بستعمل سكر بني لان هو بيور اكتر من السكر العادي يعني. وبخلطهم على بعض بالمنظر ده. ابتدي اقلب كده بشويش كده. انا حاسه ان انا محتاجه ان انا ازود معلقه فازلين تانية. انا مرضيتش ازود من الاول علشان ما يفضلش عندي حاجه ما هقدرش يعني. ابتدي كده. ما احس ان هم اتخلطوا كويس هحط عليهم امبول لفيتامين اي
ده مفيد طبعا جدا للشفايف، وفي نفس الوقت اللي هيفضل من السكراب بتاعي اقدر استعمله تاني، لان الفيتامين اي ده مادة حافظة. بما ان الكمية طلعت كبيرة معايا، انا ممكن احط 2 امبول. افتحه كده سنة بالمقص. وافضي الامبول بتاعي واقلب، وكده يبقى جاهز للاستعمال. بصوا كده بقاله ساعتين تقريبا على النار هاديه، ابتدى يعمل بابلز، فهقفل عليه وبعد كده اصفيه. بس عايزه اقول لكم بقى ريحه البيت تجنن، ريحه القرفه عامله يعني قلب ريحه البيت، يعني تحفه. دلوقتي الزيت بتاعي برد خالص وهبتدي اصفيه. جبت مصفى صغيره وحطيت عليها قماش شاش كده بالمنظر ده. ابتدي اصفيها هنا، انزل باخر نقطة او لحد اخر نقطة. وعايزة اعصره بقى، بعصره كده. وعايزه اقول لكم على حاجه، لو ما عندكوش الشاش او قماش خفيف، انت ممكن تستعملي فردة شراب قصير، بس يكون جديد، ما كنتش استعمليه، ما تبقيش استعملتيه قبل كده وغسلتيه، يعني يبقى لسه طالع، لسه فكاه من الباكجينج بتاعه. بعصر كده لحد اخر نقطة. وده الزيت بتاعي بعد لما صفيته. انا قررت ان انا اضيف كمان نقطة بيبرمنت، زيت نعناع قوي، علشان عايزة احل المشكلة من جذورها. ضفت كده قد نقطتين. هبدأ اول حاجة بالسكراب اللي انا عملته. سبته كده 5 دقايق بعد ما عملت سكراب. حاسين بالفرق ولا انا بتهيألي؟ حاسه ان شفايفي تتنفخ. بعد ما مسحته بقى هبتدي ان انا احط الزيت بتاعي. بيحرق سنه. هسيبه كده 5 دقايق وارجع لكم. ودي شفافي بعد ما اتنفخت زي ما انتوا شايفين، في حساسية بسيطة قوي بس هتروح طبعا. انا شايفة ان لون الشفايف مش محتاج روج خالص، لون اداني لون وردي حلو قوي. فهكتفي بكده. لو عجبكم الفيديو سيبولي كومنت ظريف واعملوا لي لايك، وتابعوني على الانستجرام والفيسبوك. وطبعا لو مش عاملين لي سبسكرايب على اليوتيوب اعملي لي سبسكرايب عشان تشوفي الفيديوهات الجديدة اللي بعد كده، وفعلي الجرس. واشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.